بان كاين نقص في الكهرباء، كاين شي خلل معين، ولكن ملي كتمشي ورجع حنا المواطنين ديالنا راه المال اساس الحياه كيتقطع عليهم وراه صابرين ما صابرين بزز وصافي ما بقينا ما نديروا لا اله الا الله. المشكل اللي كاين ان كيتقطع الضو يرجع، اش يشكي المواطن؟ خصنا حنايا نبلغوا عليهم، راه انتخبونا باه حنا كنبلغوا، يلا نتمنوا من هنايا الفوق ما يديرهاش. وشكرا للسيد. ماشي ديال النقاش مازال مفتوح فيما يتعلق بالساملة. شكرا. اليوم الاضافه لهذه الكتب حتى عندهم ديك الاخوان اللي يدخلوا الضوء بحال كيجهد ويرجع يعني على طول الوقت. هذا المشكل ديك الجانب الاداري يوميا حتى من ناحيه ديال حتى من ناحيه ديال الهشاشه. اسمحوا لي راه ما كان تلبس منكم مره اخرى اللي بغى يتناول الكلمه يتلو الكلمه للرئيس ديال الجلسه. الا مشينا على الطريقه ديال الحوار الثنائي لا يجوز قانونيا ولا اخلاقيا. الله يخليكم اللي بغى يتناول الكلمه يرفع يده وانا مستعد نسجلو ونعطي الكلمه بالترتيب. الكلمه للسيد الباشا المحترم. شكرا سيدي الرئيس. اذا اضافه كما قلت للتدخلات ديال الاخوان المستشارين فعلا هذه المساله راه كنعيشوها في الجامعه ديال المنطقه، يعني الكاليتي ديال الجهد ديال الضوء ما متوازنش، يعني تارة كيتقوى وتارة كيضعف تيولي بحال الشمعه اللي راه كنعيشوا هذه المساله هذا. ثانيا الهشاشه في الشبكه، يعني غير كيتحرك شويه ديال الريح كنكونوا عارفين راه غيتقطع، وفعلا ما كيفوتش واحد شويه ديال الوقت كيبدا يتقطع. ما فهمناش ربما الناس ديال المكتب الوطني ديال الكهرباء خصهم واحد المجهود في يعني مراقبه الشبكه، وحتى في الا كانوا دي فيل اللي هما ما فيكسينش مزيان ولا شي حاجه خص يتعاد النظر في المساله هذه، لان فعلا كنتلقاو شكايات وكنعيشوا حنا المسلمين كنعيشوا في المدينه المشكل راه كاين يقلق شويه الراحه ديال المواطنين. بعض المرات راه يقدر يتسبب حتى في اتلاف ديال بعض الاجهزه الكهربائيه. هذه مساله راه ممكن توقع. باش نتفاداو هذه المسائل واحد النظره على الشبكه والتجديد ديالها وشي حاجه اللي قديمه تحيد تبدل. كنظن نتوما تكونوا ادرى في هذا المجال هذا. شكرا سيدي. شكرا سيدي مدير. السي ملاح. شكرا السيد الرئيس. انا في الحقيقه بغيت نشكر السي عيسى المنظم ديال الوطني للكهرباء يعني الجهود اللي كيديروا على مستوى البلديه، وبغيت نشكرو كذلك يعني على التدخل ديالو اللي داروا يعني مؤخرا في حي السلام اللي عانينا من واحد المشكل، عانينا من واحد المده طويله ديال هاد الطرق ديال الكهربائيه اللي كان حتى يعني المروحيه ولا الثلاجه ما كانش كتشعل في الصيف، كيكونوا الناس كيجيو من الخارج. ولا السيد الرئيس راه جا وشكاو كنشكرو يعني التدخل ورجعت الامور يعني دابا راه مزيان كلشي بخير. غير يعني التدخل اللي كنت بغيت نديرو هو اللي سبق لي السيد الباشا فيه هو ديك التقطعات اللي كتكون يعني في وقت ديال الشتاء ولا الرياح ولا ما تصوت شويه ديال الريح والضو راه كيمشي. هو كاين الناس اللي عندهم اجهزه الكترونيه في الدار اللي يعني كيتحركوا هذا هو المشكل. كنشوف المشكل الكبير اللي عندنا في المنطقه هو هذا المشكل ديال التقطعات، يعني في التيار وقت ما كاين شي شتاء وقت ما كاين شي رياح كون على يقين ان الضو غادي يمشي، يعني كون على يقين ان الضو غادي يمشي. السي عيسى حنا ما كنلوموش في هذا المشكل هذا، لان كاين مصالح اخرى ربما في النهضه ولا في غزاليه هما اللي خصهم يدخلوا في هذا الشيء. حنا خصنا نتحركوا ونصيفطوا يعني الشكايات ديالنا والحرارات ديالنا الناس المسؤولين على هذا التقطع اللي كاينه. حاجه اخرى هو لا هو التونسيون اللي كاين في طريقه تنفيذ السي المدير اللي كاين ليكليراج بوبليك اللي درناه مؤخرا بالنسبه للكليراج بوبليك، ولكن كاين واحد 100 متر ولا 150 متر اللي باقيه كاينه في طريق تنفيذ وما استطعناش اننا نركبوا لي بوطون ديال الكليراج بوبليك وخليناهم هكا درنا غير الجزء ولا خلينا لي بوطون كنستناو يعني فوقاش غادي يجيو الناس ديال لونيت باش يحيدوا لنا داك قبل 100 متر ديال لا اوتونسيون.
هذا الاشكال اللي عندي. واش هو السي الرئيسي؟ شكرا. النقاش لا زال مفتوحا فيما يتعلق بالنقص الحاصل في مادة الكهرباء. ظهر لي إلى كملنا هذا الشيء قبل ما نعطي الكلمة للسي عيسى باش يحاول يجاوب على بعض الأسئلة اللي طرحت. بغيت بالمناسبة نشكره على المجهود اللي كيقوم به كإنسان، ولكن هذا الشيء ما كيعفيناش من أننا نناقشوا الموضوع من جميع جوانبه، كمدينة تؤسس في طور التأسيس باش نوضعوا الأسس الوقائية والأسس القوية لتوفير هذه المادة للمستقبل. قبل كانوا الناس كيحتاجوا البولا باش يشعل، على أكبر تقدير كيحتاج البولا والتلفزيون وشي ثلاجة إلى آخره. الآن بنطيب ولات مدينة أصبحت فيها شبه صناعة ديال بعض المواد، نجارة، الحدادة، الناس اللي كيديروا لاكلاص، الناس اللي كيجيبوا آليات من الخارج، آليات ديال التصبيب إلى آخره. أصبحوا آليات كهربائية بالآلاف، بالإضافة إلى الاختلالات اللي كتوقع من حين لآخر كتسبب خسارة في هذه الآلات اللي عند الناس. إذن واش ممكن أو أنت مستعد تجاوب على هذه الأسئلة وتصلح هذه الأعطال اللي كيعانوا منها الناس وتقوي ما أمكن الخطوط الكهربائية باش يستجيبوا للحاجيات ديال المواطنين ونتجنبوا هذا الخلل، أو نأجلوا هذه النقطة إلى الدورة المقبلة، وغادي نستدعيو المدير الإقليمي والمدير الجهوي باش ندرسوا مع الوضع، وغادي نطلب منهم بصفة كتمثل المكتب يوجد لنا تقرير مفصل في الدورة ديال أكتوبر إن شاء الله إلى أحيانا الله، تقرير مفصل حول ويزودنا بالخريطة ديال الكهرباء ديال بنطي كلها قديما وحديثا ومستقبلا، ويجيو يطمئنوا المواطنين على هذه الأضرار اللي كتلحقهم من حين إلى آخر، مع العلم أن هذه مدينة ستكبر، لأن الهجرة من البوادئ إلى المدينة أصبحت تتكاثر بشكل مخيف. يدور الهجرة ديال الشعراء بنطيب يعني يمكن يجينا 10 سنين هذه دوبلي سكان بنطيب. أتفاق المدينة اللي 50,000 السكان من دابا 10 سنين حسب التوقعات، حسب الهجرة النمو الديموغرافي بلد جماعة هنايا المعطيات كتشنا شي جنا 10 ديال 100 يعني 10 ديال 100 وتبدا 10 سنين تشي 100 ديال 100 ما راك 25,000 من دابا 10 سنين راك 50,000. المريمة راه خصها تكسب بعين الاعتبار باش تتم المخطط التنموي او التطوري لبنطيب هذا اللي مبني خراق موارد 10% من النمو او الزياده كل سنه. ثم المكتب الوطني للكهرباء وغاسبو العذر انه تختشاس كل ما يستثمر كل ما يسيد الرزقاس وتجي تصدق ملي جا نقراو الميزانيه من اجل الاستهلاك يعني يمكن تشطان شويه، ولكن نقراو واش نقدروا منوش ثاني مثلا فوق ثاني ندير ندخل نمشي نقول سنه جات فكا نسد الرخص نتفاوت ونتشبر الرخص باش معنا نقول ساعتين باش يتوقع الخلل. كنا كنفكروا نوقفوا الرخص، ماشي المكتب كيمشي يربط الناس يدخل الفلوس من هذا ومن هذا والاخرين كيعانيو، يوفر بعض الراحه والطمانينه لهاد الناس اللي كيستهلكوا. عاد نشوفوا ولكن هذا اكراه حتى حنا كيجي المواطن عندي داري انا في الظلام، انا في الظلام كتضطر كتقول اللهم هذا الشيء اللي موجود نتقاسموا فيما بيننا
ما نخلوش الناس في الظلام. فكر معنا واش عندك شي حاجه ما تعطينا، الا ما كاينش غادي ناجلوا هذه النقطه وغادي نستدعيو المسؤولين على مستوى الجهه والاقليم باش ندرسوا معاهم هذه النقطه لانه كتهم الجميع والخلل راه كاين. واش من الروتور مازال ما عندناش روتور، لان ملي كيمشي الكهرباء بلا اعلان راه كيسبب في ضرر اكيد. ذاك النهار واحد السيد قدم شي شكايه، اتصلت بالسيد من القدور صيفط ان كيب شافوه بانه وقع عنده ضرر في المحل، وقالوا لي احنا عندنا لاسيغونس نقدروا نعوضوا لك. الا مشينا في هذا الاتجاه كل واحد وقع شي حاجه يمشي يدعي في المحكمه ولا يمشي لاسيغونس غادي نثقلوا بزاف على المكتب. حنا بغينا نختار العلاقه اللي بيننا وبينهم يعالجونا هذا الامر بدون نزاع. إذن سيد رئيسي أنا ميقن بأن السعيسة معروف عند الجميع كيدير مجهود الليل والنهار، هذه ما فيهاش، ولكن كنطرحوا عليه شي أسئلة أنا ميقن ما يقدرش يجاوبنا لأن كتجاوز بحكم الاختصاص ديالو. أنا كنلتمس أن هذه النقطة تأجل، ولكن السعيسة غيبلغ لنا المسؤول الإقليمي ولا المسؤول الجهوي باش يوضع لنا التصور كيفية تأهيل الكهرباء البنطية. لأن خصنا واحد التصور كما قلت لك ديك الخيوط راه ولاو خطر على المواطن وكيتسببوا في خلل الشبكة. إذا بغينا واحد التصور من المسؤولين ديالكم كامل شامل بالنسبه للكهرباء البنطيه كي نقدروا نأهلوا. حنايا منين تعطيو لنا التصور نشوفوا واش كان بالامكان ديالنا كبلديه نتعاون معكم، هو هذاك ما كانش نقلبوا على الشركاء باش تأهيل قطع الكهرباء البنطيه. لان مؤكد ان في هذا الا بقينا بهذا التصور غتجي واحد الوقيته شتو ولا شي حاجه يمكن ما يبقاش عندنا الضوء كامل. وشكرا سيدي الرئيس. شكرا سياسه. دابا المشكل كاين النقط اللي نقدر ندخل فيهم بحال ديك النقطه اللي قال سعاده الباشا حسب القطاعات. ماشي مرات القطاعات كيكونوا غير الناس ساكنه على برا بحال تقريبا المنشات. انا درت محضر عند الدار الملكيه ديك المره فاش تقطع الضوء لقيت الناس حبسوا لنا كابنا وتيحوا ماشي تيحوا داروا سومي اوفير تيحطوا لنا لا تيريبتو ما عرفتش شحال كيسوى المليون سقوا لنا الكابنا زيدوا كاين اللي يدير فولي انديتيرميني. بحال شي مره بحال ديك المره فاش تقطع الضوء قالت لي الكابليه كنا كنلوكاليزيو الديفو لقينا حاج طلع لنا لا لين جيت دار الذبح. وهذاك الشيء دابا حنا ما نقدروش نديرو شي وكاين زيد الاستاذ سي قادري قال على المشكل ديال الكروكي ديال لانستالاسيون ديال لا توتاليتي ديال البنطيه. حنا راه عندنا كروكي عندنا كلشي واخا كاين اللي فينا حسن التجربه وداك الشيء ديال الاقدميه في هادشي عندي داك الكروكي راه عندي محفوظ في الراس. ولكن دابا راه كاين اللي كيجيو راه كاين الكروكي كلشي منين خارج منين يزيد كلشي كاين. انا عندك عطيونا الخريطه ولا كاين خايف يكون عندنا ملف لا كاين خايف نسخه عند الباشا ونسخه عند البلديه. عندنا طلب التسيير الديوان باش يوجدوا لنا الخريطه ديال هذا الشيء اللي دارت دوك الشركات اللي داروا دوك الشركات ديال مؤخرا داك ديال التأهيل ديال الشركه. قلت له يجيب لنا الخريطه تكون عندنا في البلديه. كل ما تجد شي حاجه على مستوى البلد خصك عندنا الخريطه. عندنا الخريطه وعندنا هذيك المستخدمين اللي كيخدم حتى 3 سنين 4 سنين صافي كيولي عارف داك الشيء. ولكن التخطيط عندنا ديال الدريوش عندنا ديال العنزوره ديال الكداني عندنا الكروكيل كوميل. لا ولكن التصور كيف نأهلوا اسمح لي سيدي الرئيس التصور لان دابا ملي كتخاطبنا كان وكان الامور مزيانه خصنا غير الخرائط نديروهم في البيت. الثقه ديال واخا جبتو يقول لها الكروكيل اللي زادك يقول لي غادي ندير لا شنو بغيت انا اسمح لي سيدي الباشا نضرب بالشحال نشعل الزوق هذا كلشي ما مش ودان على الفوتي بنطيه